كاينين كيتسناو في ال patron. عرفتي راه ناس ملاح وواعرين وكيعجبوني. اخبارك واحد القضية، انا راه واخا من هنا الموتور ديالي japonais، بلاتي نشوف الناس. كيشي هنايا من امتى 103 japonais؟ من امتى؟ ما عمرك فهمتي شي حاجة، راه ماشي الحديد اللي japonais، والموتور تاعي انا خاطري japonais، فهمتي شي حاجة؟ وخلينا نسلموا على الناس بركة من الحسد. اجي لهنايا، اسمح لي مزيان، غتمشي تلقى ليا داود اخويا، الله يعطيك الصحة. سمعت داود؟ داود mon patron، وملي غتجي لهنايا غادي ندخلك تسلم عليهم، صافي؟ اش كتعطي ليه بسميتو؟ ما عندوش كنيه؟ ياك ما بينك وبينه شي حاجة؟ ها؟ ولا خويا خليك معايا، فين مشيتي؟ ياك ما دايرة شي مصيبة؟ والله ما دايرة شي حاجة، خليك معايا، مالك كتمشي عقلك بعيد. شوفي يا اختي، حنا راه ما عندناش ناس في العائلة كيكحلوا لنا وجهنا باش نتفاهموا. بغيتيني نلقاه؟ بغيتك تلقاه، الله يعطيك الصحة. ضروري ضروري، خصك تجيبوا لي هنا، راه الناس كاينين. صافي اللي غنلقاه غنصلو، غنربطو في الحديد وغنجيب بيه دوره في ال centre-ville باش نوريه يتفلى على بنات الناس. ولكن العيب ماشي فيه هو، العيب فيك انتي، راك ضحيكه دمدومه. بلاتي بلاتي، حد حد حد. والله حتى غنقولها لماما. اسمعني مزيان، الا بغيتي تموشاردي سير شي تي بوتيك وتموشاردي مع راسك، سمعتي؟ داود انا كنبغيه. ها؟ واحسن حد هنا ضرب مع راسك. ياك؟ هي هي هي. اها. هو هذا، هو هذا. دخلنا عليك بالله. والله. المهم مشى راسو كبير. كارثة. حيدي النظاظر، حيدي حيدي حيدي، شوفي. وهذيك التصوير دايرة انت هذيك. لا حول ولا قوة إلا بالله. على قبل هذا تشوهي مع العائلة وتخاسري معايا، على قبل هذا، هادشي كله على قبل هذا. الله على خويتي مسكينة. واش غنقول لك، لا يطيح حبك على حجرة وصافي. كتوقع. اختي تأكدت من واحد الحاجة كنت شاك فيها الصراحة. شنو هي؟ عندي اختي أكبر دمدومة في العالم. نجيك الصراحة اختي، هادشي كله غيوصل لماما، والله قسما بالله تنقولها لماما. يلا. خالد، خالد عافاك سير جيبو واجي. عقلي على هادشي مزيان، والله حتى غنبيع وغنقولها لماما. ها هي. وخالد الله يهديك، عافاك واش كتسمعني؟ سير درب معاكيز وجيبو ليا دابا راه تالف، عافاك. الله يهديك اوليدي، ما تكونش معكاز. العمل عباده، كيقولوا سيادنا الولا فيق بكري بدا مشري. صافي يا لاله، كوني هاني راه تفاهمت معاه. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم ديروا follow وديروا like وتحاولوا تبارطاجيو، وغتكون فيديوهات كثيرة.